بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. أهلا بيكم جريد 4. وحشتوني جدا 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 جدا. معلش اتأخرت عليكم بس غصب عني والله. أنا بصراحة كنت هنزل 10 مودلز بس بتوع الامتحانات، بس بناء على رغباتكم والكومنتس الحلوة اللي انتوا بتبعتوها لي، وان انا لازم اكمل معاكم بقية الامتحانات. فان شاء الله هحاول النهاردة نخلص باقي امتحانات كتاب المعاصر في مادة الاي سي سي. وقبل ما ابدأ ما تنسوش تدعوا لي دعوة حلوة وتعملوا سبسكرايب ولايك، ولو اول مرة تشوفوني تفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد بإذن الله. ونبدأ على طول بأول سؤال. put true or false. Number 1. All computer devices have the same shape. قال لي كل أجهزة الكمبيوتر بتاعتي عندها نفس الشكل. هقول له طبعا false. طب ليه false يا ميس؟ عشان أنا عندي 3 أشكال من أشكال الكمبيوتر. اللابتوب ده شكل من أشكال الكمبيوتر، التابلت ده شكل من أشكال الكمبيوتر، البيرسونال كمبيوتر الكمبيوتر الشخصي ده شكل من أشكال الكمبيوتر. يبقى عندي 3 أشكال مختلفين تماما عن بعض. Number 2. Windows is an operating system to control on devices and software. قال لي أنا عندي طبعا كلنا عارفين الويندوز ده برنامج نظام تشغيل لمين؟ خلي بالك للكمبيوتر. خلي بالك الويندوز ده انا بستخدمه للكمبيوتر باشكاله. تمام، هو يعتبر نظام تشغيل ليه علشان اتحكم on devices and software في الاجهزه والبرامج. طبعا هقول له true. يعني انا من غير الويندوز، من غير ما يكون عندي ويندوز اصلا نازل على الجهاز، مش هقدر اتحكم في اي حاجه. Number 3. prosthetic leg can assist who lost his leg. قال لي أنا عندي حاجة اسمها الساق الصناعية. بتعمل لي إيه الساق الصناعية دي؟ قال لي هي بتساعد الأشخاص اللي هم فقدوا رجليهم، الساق بتاعتهم. طبعا هقول له true. Number 4. If mouse cursor isn't working, make sure that mouse cable in the right place. قال لي لو مؤشر الماوس ما بيتحركش أو ما بيشتغلش، خلاص بصوا ما بيشتغلش اهو. قال لي make sure اتأكد the mouse cable، نتأكد من كابل الماوس إن هو محطوط في المكان الصحيح. طبعا هقول له true. Number 5. Be sure of the person identity when chatting on the internet with him. حلو السؤال ده. انت لازم تتأكد من هوية الشخص اللي هيعمل معاك دردشة عبر الانترنت. طبعا هقول له true. مش اي حد عايز يعمل معايا تشات هوافق على طول، لا لازم اتأكد مين ده. Number 6. It's not important to mention or credit source information. قال لك مش من الضروري، تمام، او مش مهم ان انت تذكر مصدر المعلومات. طبعا هقول له false. بالعكس انا لما بعمل بحث ريسيرش مثلا لازم اذكر source information، مصدر المعلومات. Number 7. Don't visit banned sites. It may publish inaccurate immoral materials. يعني ايه؟ قال لي ما تروحش او ما تزورش المواقع المحظورة. ليه؟ لان ممكن المواقع المحظورة دي تنشر مواد غير دقيقة. inaccurate يعني غير دقيقة، وكمان immoral materials يعني غير اخلاقية، مش كويسة يعني. طبعا هقول له true. Number 8. All web browsers have search engine set up just for children. قال لك كل المتصفحات عندها ميزة البحث مخصصة بس للأطفال. هقول له طبعا false. مش كل الويب براوزر، بعض some مش all. ونشوف مع بعض questions number 2. choose the correct answer. Number 1. if an application won't work from solution is 2.
قال لي لو في عندي تطبيق مش بيشتغل، ممكن يكون الحل ايه؟ طبعا هو بصوا خلي بالكم، احنا لو شفنا الإجابة هنلاقي معظم الإجابات موجودة عندي في السؤال. في ابلكيشن عندي مش راضي ان هو يشتغل، طب ايه الحل؟ كلمة solution الحل، هقول له طبعا uninstall and reinstall the app. يعني ايه؟ هلغي تثبيت التطبيق ده وارجع انزله من اول وجديد. زي مثلا انا منزله الواتساب او الماسنجر او الفيس ومثلا وفي واحد منهم مش عايز ان هو يشتغل، اقوم لاغي التثبيت بتاعه، اعمل له ان انستول وبعدين ارجع انزله من اول وجديد. Number 2 نقط can causes big problems so you have to use antivirus software. قال لك ممكن ايه اللي هنا يتسبب في مشاكل كبيرة، علشان كده انت لازم تستخدم برنامج الانتي فيروس. طبعا اللي هيسبب لي مشكلة كبيرة big problems هو الكمبيوتر فيروس، عشان كده انا هستخدم ايه؟ هستخدم له انتي فيروس، برنامج مكافح الفيروسات. ونشوف number 3 نقط is repeated unkind behavior towards someone online. حلو قوي السؤال ده، وخلي بالنا ان الاسئله دي سهله، يعني احنا لو ركزنا في الاسئله هنعرف ان احنا نحل. يعني انا مثلا كاتب لي اونلاين، يعني من ضمن الحاجات اللي انا هقول لك عليها كده معلومات بسيطه. قال لي هو تصرف او سلوك غير لطيف متكرر من اتجاه شخص ما عبر الانترنت. طبعا هقول له ايه؟ اونلاين بولينج. يعني ايه اونلاين بولينج؟ يعني التنمر عبر الانترنت. يعني ايه تنمر يا ميس؟ يعني حد يتريق على حد يقول مثلا، الموضوع ده منتشر جدا في الالعاب الالكترونيه، الالكترونيك جيمز، ان مثلا يكونوا جروب بيلعبوا جيمز، وواحد مثلا يتنمر على التاني كل مره يقول له انت على طول بتخسر، انت ما بتعرفش تلعب. ده اسمه اونلاين بولينج. Number 4 you have to use browsers that warns user when you نخلي بالنا من السؤال ده علشان السؤال ده مهم. قال لك انت يجب عليك استخدام المتصفحات اللي ذات warns user، اللي بتحذر المستخدمين لما يكون عندك لما يكون انت داخل على داخل على انترنت unsafe site، unsafe site، لو انت داخل على موقع غير آمن، ولا download harmful apps، ولا لما تنزل تطبيقات ضارة. طبعا الاتنين هقول له both and be. دي كلها بيقول لك انت تستخدم البراوزرز اللي تقول لك خلي بالك انت داخل على سايت ماله غير آمن، موقع غير آمن، او تقول لك خلي بالك ان الابس ده التطبيقات دي ضاره harmful. Number 5 you can draw نقط on paper or by using Excel program. قال لك ان انت ممكن ترسم على ورق او باستخدام برنامج الاكسل. خلاص احنا عرفنا ان الاكسل انا بقى بستخدمه عشان ارسم من خلاله جراف يعني رسم بياني. الرسم البياني ده انا ممكن ارسمه على ورقة، وممكن استخدم برنامج الاكسل عشان ارسمه يعني. Number 6 نقط are from archaeologists tools. مين من دول أدوات علماء الآثار؟ كلمة archaeologists يعني علماء الآثار. بيستخدموا درونز. عارفين الدرونز اللي هي الطائرة اللي من غير من غير طيار، يعني اللي هي بتبقى شبه بتبقى كاميرا كده متركبة في طيارة صغيرة وبتصور من فوق من مكان عالي. طب بيستخدموا الجي بي ار. ايه الجي بي ار ده؟ الجلوبال بوستيتنج سيستم. طبعا برضو بيستخدموا الجي بي اس. بيستخدموا الجي بي اس. الجي بي اس ده اللي هو بيستخدموه علشان يعرفوا اللوكيشنز او المواقع. يبقى بيستخدموا بيستخدموا التلاتة. هقول له all of them.
Number 7 نقط is from data collecting resources. قال لي تعتبر من مصادر جمع البيانات. البوكس الكتب ولا الارتكلز المقالات ولا both A and B ولا paint؟ طبعا هقول له الكتب والمقالات اللي هي both A and B. وندخل مع بعض على اختبار 12 محافظة بني سويف ونشوف أول سؤال بيقول لي إيه. Number 1 you can download files on your device without an internet service. قالك إن أنت ممكن تنزل ملفات أو تحمل ملفات على الجهاز بتاعك من غير ما يكون عندك خدمة إنترنت. طبعا هقول له false. لازم طبعا يكون عندي إنترنت عشان أعرف أعمل داونلود لأي حاجة. Number 2 one of the dangers of the internet is that others can use your personal data. قالك من المخاطر من واحد من المخاطر اللي موجودة على الإنترنت قالك إن ممكن that others الآخرين يستخدموا بياناتك الشخصية. طبعا هقول له true. Number 3 you must ask permission before posting any information related to your friends. قالك you must يجب عليك ان انت تاخد الإذن قبل ما تنشر اي معلومات تخص صديقك. طبعا هقول له true. Number 4 email is used to share data and communication among friends. ونخلي بالنا من السؤال ده حلو جدا. قال لي بيتم استخدام البريد الإلكتروني الإيميل لمشاركة البيانات والاتصالات بين الزملاء. طيب حد يقول لي يا ميس ما احنا ممكن ان احنا نستخدم الإيميل ان احنا نعمل شير للبيانات بتاعتي. هقول لك لا، خلي بالك انا في فرق ما بين ان انا عايز ابعت اعمل سند يعني ايه سند؟ ابعت ورق مهم، وما بين ان انا اعمل شير لايه يعني لبوست او حاجه. فطبعا هنا هقول له ايه؟ هنقول له خد بالك قال لك email to share data and communication among friends. هقول له true. Number 5 the central processing unit CPU is a type of software. قال لي إن central processing unit وحدة المعالجة المركزية هي نوع من أنواع السوفت وير البرمجيات. لا طبعا انت كده بتضحك عليا. السنترال بروسيسنج يونت انا بقول عليها هاردوير. يعني ايه هاردوير؟ يعني حاجات اقدر المسها، حاجات ملموسه. Number 6 the operating system is not necessary to deal with the computer. قال لي نظام التشغيل مش ضروري not necessary لتشغيل الكمبيوتر. طبعا هقول له false. من غير operating system زي الويندوز انا ما اعرفش انا اشغل اصلا الكمبيوتر ولا اتعامل معاه. Number 7 choosing search words helps us get the required search results. حلو قوي السؤال. قال لك اختيار كلمات البحث بتساعدنا في ان احنا نلاقي معلومات او نتائج للبحث المطلوبة بتاعتي. طبعا هقول له true. نشوف number 8 GPS is used to find places you might need to visit. طبعا كلنا عارفين الجي بي اس اللي هو محدد المواقع او نظام تحديد المواقع بستخدمه علشان اعثر على الاماكن اللي انا محتاج ان انا ازورها. طبعا هقول له true. ونشوف مع بعض choose the correct answer. Not helps us in finding the information we want. قال لي ايه اللي بيساعدني ان انا الاقي المعلومات اللي انا عايزها. طبعا هقول له لو انا عايز اي معلومة هلاقيها فين؟ هلاقيها على الانترنت. Number 2 نقط includes your name, address and your date of birth. ايه اللي بيتضمن اسمك وعنوانك وكمان تاريخ ميلادك. دي كلها بقول عليها بيانات شخصية. طب يعني ايه بيانات شخصية يا ميس؟ يعني personal data.
Number 3, one of the digital sources which enables you to get information. قال لي ده واحد من المصادر الرقمية. يعني ايه المصادر الرقمية اللي موجودة على الانترنت؟ which enables you to get information. أنا ممكن أحصل منها على معلومات. طبعا هقول له الإلكترونيك بوكس، الكتب الإلكترونية. Number 4, you shouldn't communicate with not on social media sites. انت ما يجبش عليك، ما ينفعش ان انت تتواصل مع مين عبر مواقع التواصل الاجتماعي. طبعا هقول له unknown person wants to share your information. يعني شخص غير معروف انت مش عارفه، وكمان عايز منك ايه؟ عايزك تقوله على معلوماتك الشخصية. ونشوف مع بعض question number 5. One of the advantage of ICT tools is a. كلمة advantages يعني الايه؟ مميزات. من أحد مميزات أدوات ال ICT. طيب أول حاجة طبعا كلنا عارفين إن الأدوات التكنولوجيا المعلومات هي أدوات سهلت للناس حاجات كتيرة جدا. طيب فادتني في إيه؟ هو قال لي أنا عايز واحدة من المميزات بتاعة الاي سي تي تولز، ان داتا ثيفت، سرقة البيانات، ولا helping people with disabilities، ولا over use of electronic device، ولا all of them. طبعا طالما قال لي advantage يعني عايز مميزات، طبعا هو انا هقول له help. طبعا مميزات يعني بيساعد الناس اللي عندها إعاقة. ونشوف number 6. Number 6 نقط is a way that converts letters into prominent symbols that can be read by touching. ايه الطريقة اللي بتحول الحروف لرموز بارزة that can be read by touching؟ ممكن نقراها عن طريق اللمس. طبعا دي طريقة برايل. طريقة برايل دي بتساعد الناس اللي هم مش بيشوفوا ان هم يعرفوا يقروا الحاجات اللي مكتوبة عن طريق ان هم يلمسوها، لان الحاجات اللي مكتوبة دي مكتوبة بايه؟ بطريقة بارزة، الحروف بتبقى بارزة. Number 7 screen zoom software is used to help people who suffer from ايه؟ قال لي بيتم استخدام برامج تكبير الشاشة لمساعدة الأشخاص اللي عندهم مشاكل في الإيه؟ طبعا هقول له visual impairment. يعني ايه visual الإعاقة البصرية؟ visual impairment الإعاقة البصرية. بتكبر لهم الشاشة عشان يقدروا ان هم يعرفوا يقروا الكلام اللي موجود على الشاشة. ونشوف مع بعض امتحان 13 محافظة دمياط. Number 1 put true or false. Books and magazines are sources of data collection. قال لي إن الكتب والمجلات ده أحد مصادر جمع المعلومات. طيب طبعا كلنا عارفين البوكس، بس ممكن حد فينا أول مرة يشوف كلمة إيه؟ ماجازينز. يعني إيه ماجازينز؟ يعني المجلات. طبعا دول هقول عليها صح، دول من ضمن المصادر اللي أنا ممكن أجمع منها إيه؟ معلومات. Number 2 if you can't find a file. لو انت مش لاقي ملف you should restart your computer. بيقولك لو انت مش لاقي ملف انت تعمل اعادة تشغيل للكمبيوتر. طبعا لا، انا هعمل سيرش على الايه؟ الفايل ده. Number 3 it's necessary to include your passwords with letters, numbers and special symbols. طبعا قالك من الضروري ان الباسوردز بتاعتك، كلمات السر بتاعتك، تحتوي على حروف وأرقام ورموز خاصة. طبعا هقول له true. Number 4 always respect the law when using the internet. حلو قوي السؤال ده ونخلي بالنا منه. قالك لازم تعمل respect يعني تحترم مين؟ القانون. دايما لازم تحترم القانون وانت بتستخدم الانترنت. طبعا هقول له true.
Number 5 CPU is type of software. لسه السؤال ده قايلينه في الامتحان اللي فاتت. يعني ايه CPU؟ اختصار Central Processing Unit، وحدة المعالجة المركزية. هي نوع من انواع السوفت وير؟ لا ما تضحكش عليا، ده نوع من انواع الايه؟ الهاردوير، فهقول له false. Number 6 you must ask permission before posting any information related to your friends. قال لك انت لازم تاخد permission، الإذن، قبل ما تنشر أي معلومات تخص زملائك. طبعا هقول له true. Number 7 one of dangers of the internet is that others can use your personal data. قال لك واحد من المخاطر اللي ممكن تواجهك وانت على الانترنت ان الاخرين يستخدموا بياناتك الشخصية. طبعا هقول له true. ونشوف مع بعض choose the correct answer. Number 1 is a device that allows non-speakers to speak. حلو قوي، قال لي هو جهاز بيساعد الناس اللي مش بتعرف تتكلم ان هم يتكلموا. طيب يعني ايه؟ طبعا انا هقول له على طول speech اهي synthesizers. يعني ايه؟ يعني مركب الكلام. يعني انا بديله تكست وهو بيحوله لسبيك، لكلام. Number 2 the نقط is used to search for information on the internet. ايه اللي بستخدمه علشان اعمل عليه بحث عن معلومات على الانترنت؟ ده قايل لي سيرش هنا، طبعا هستخدم ايه على طول؟ هستخدم search engine. يعني ايه search engine؟ محرك البحث، زي ايه؟ زي جوجل. Number 3 when searching for a specific sentence we put this sentence to signs A. قال لك لو انا عايز ابحث عن جملة معينة بحط الجملة دي في علامتين. ايه هما العلامتين دول؟ ده هي دي الوحيدة يعني شايفين دي الوحيدة اللي فيها علامتين، دي علامات الكوتيشن ماركس. علامات اسمها ايه؟ الكوتيشن ماركس، علامات الاقتباس. دي مثلا بص يعني حتى هنا السؤال لو انا ركزت فيه شوية قال لي two signs، يعني ايه؟ علامتين، دي علامة ودي علامة واحدة ودي علامة واحدة، الوحيدة اللي فيها علامتين دول، ولازم ابقى عارفاهم طبعا اللي هما الكوتيشن ماركس. Number 4 the نقط program protects your devices from the risks that may harm. قال لي ايه البرامج؟ قالهم من ضمن البرامج اللي مكتوبة دي بتحمي الأجهزة بتاعتي من risks المخاطر اللي ممكن تضرها. طبعا ايه؟ الانتي فيروس، برامج مكافحة الفيروسات. طبعا انا برضو حبيت اقول لكم حاجة، انا يعني المفروض كل الاسئلة اللي انا بشرحها النهاردة المفروض ان انا عطاها لولادي في الاونلاين. يعني الولاد اللي بياخدوا معايا اونلاين هم اوريدي عارفين الاسئلة دي كلها، انا بس بشرحها معاكم عشان انتوا اول مرة يعني بتسمعوا الكلام ده مني، لكن هم دلوقتي خلاص هم عارفين كل سؤال، عارفين اجابته ايه. ليه؟ لان هم بيمسكوا زي ما انا بعمل كده بالظبط، بيمسكوا كلمه كلمه ويترجموها ويعرفوا يحلوا السؤال. فانت المفروض تتدرب على حاجه زي كده. طبعا انا مش هترجم بالقلم، يعني انت هترجمها في مخك، هتقرا السؤال من الاول للاخر وترجمه في مخك. انا حتى دلوقتي هم اللي بيترجموني الاسئله، يعني انا اقول لهم قولوا لي السؤال وترجمته ايه وقولوا لي اجابته. محدش يجاوبني على سؤال كده باي لك بالصدفه، ما فيش عندي حاجه اسمها كده. عشان كده بقول لكم انا بنصحكم النصيحه دي كويس قوي، لازم تقرا السؤال من الاول للاخر وترجموه وتعرفوا هو بيقول ايه، وبعد كده ايه احل السؤال. ونشوف نمبر 5 نقط includes your name address and your date of birth. ايه اللي بيتضمن اسمك وعنوانك وتاريخ ميلادك؟ طبعا احنا قلنا قبل كده personal data، بيانات الشخصيه. Number 6 نقط is used to locate things via satellites. ايه اللي من خلاله بستخدمه عشان الاقي الاشياء عبر الاقمار الصناعية؟ طبعا عشان عايز الاقي حاجة على طول هستخدم الجي بي اس اللي هو بحدد بيه المواقع. Number 7 your friend sent you a friend request on a social networking site. You must
السؤال ده برضو من ضمن الأسئلة اللي ساعات بتلخبط بعض الناس منكم. طيب هو قال لي السؤال لي عبارة عن ايه؟ قال لي ان صديقك بعت لك طلب صداقة عبر يعني السوشيال نتورك سايتس، يعني مثلا على الفيسبوك. قال لك يو ماست، لازم تتاكد من لازم اللي انت المفروض تعمله. قال لك لازم كلوز ذا ديفايس، اقفل الجهاز. يعني اول ما حد يعمل لي طلب صداقه اقوم قافل الجهاز؟ اكيد لا. ديليت ذا فريند ريكويست، ان انا يعني الغي طلب الصداقه. طبعا هقول له لا. طبعا تشيك هيز ايدنتيتي، اتاكد من هويته. لازم اتاكد من ايه؟ من هويته. انا همسح لكم الحته اللي فوق دي عشان محدش يقول لي يا ميس انت معلمه على ايه؟ على 2. لازم اتاكد من هويته. نشوف اخر سؤال معانا النهارده. when you know at someone he can't communicate with you. لما ايه اللي يحصل؟ يعني لما حاجه تحصل من شخص ما he can't communicate with you، انت مش هتعرف تتواصل معاه. لو حد عمل لي طبعا ايه؟ بلوكينج. لو حد عمل لي حظر بلوك، انا مش هقدر اتواصل مع الشخص ده تاني. وبكده نكون خلصنا حصة النهاردة. يا رب اكون قدرت اوصل لكم اكبر قدر من المعلومات. مش هوصيكم السؤال يتقرا كويس جدا جدا جدا. نحاول ان احنا نطلع الاجابة من السؤال زي ما انا فهمتكم. واهم حاجه تدعوا لي دعوه حلوه، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك، ولو اول مره تشوفوني تفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد باذن الله. السلام عليكم.